أوكي. صباح الخير جميعاً، مساء الخير حسب أي بلد أنتم موجودين فيه. بحب رحب فيكم. اسمي أيمن مهنا، المدير التنفيذي لمؤسسة سمير قصير، بأول سلسلة من اللقاءات يلي رح ننفذها ضمن مشروع جائزة سمير قصير لحرية الصحافة يلي بيمنحه الاتحاد الأوروبي بالتعاون مع مؤسسة سمير قصير. جائزة سمير قصير هي أبرز جوائز الصحافة العربية، مش فقط بتقدر الصحفيين يلي تميزوا بمجالات متعددة، إن كان مقال الرأي، التحقيق الاستقصائي أو التقرير الإخباري السمعي البصري، لكن أيضاً هي مناسبة لنبحث بأهم الشؤون والتحديات يلي بيواجهوها الصحفيين خاصة بمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. واليوم نحن بنتلاقى باللقاء الأول عبر الإنترنت يلي هو متخصص بموضوع سلامة الصحفيين وارتباطها بحرية الصحافة. وقبل ما أعطي الكلام للصحفية حليمة الطبيعة اللي راح تكون هي مديرة هذه الجلسة، نستمع لأستاذ رين نيلاند، ممثل الاتحاد الأوروبي Head of Cooperation ببعثة الاتحاد الأوروبي بلبنان، حتى يفتتح هذا اللقاء. Mr. Neeland, the floor is yours. Please unmute. Thank you and hello to everyone. The Samir Kassir Award for Freedom of the Press returns this year for its 17th edition. But we cannot speak about safety of journalists without remembering Samir Kassir, who paid himself the highest price for exercising his profession. All over the world, journalists risk their lives every day to inform citizens and to hold decision makers to account. Safety is a basic need for journalists. Without it, journalists cannot fulfill their crucial role as a source of objective and unbiased information. Ensuring their safety and ability to cover the news wherever it's taking place is as important as protecting their freedom of thought. The Middle East and North African region, the MENA region, remains one of the most dangerous areas for journalists, who are often the target of intimidation, harassment, violence, imprisonment, and more. Even in Europe, journalists and media professionals are subject to injuries, to insults and harassment. More than 900 journalists and other media professionals were attacked last year in the EU. We all have a responsibility in ensuring that the journalists can do their jobs without being harmed. Media freedom and safety is high on the European agenda. Last year, European Commission President Ursula von der Leyen announced a landmark initiative, the Media Freedom Act, to safeguard pluralism and the independence of the media in the EU. Media outlets also have a responsibility in preparing journalists for safety risks, both online and offline. Through the Samir Kassir Awards, the EU honors the courage of journalists and encourages them to continue defending the truth. Halima, I hand over to you. Thank you. Thank you so much, Mr. Rain Neeland, the head of Cooperation EU delegation to Lebanon. أهلا وسهلا فيكم جميعا اللي عم يحضرونا على فيسبوك عبر هذا البث المباشر أو حتى الموجودين معنا بهذه الندوة اللي هي أول ندوة إلكترونية لجائزة سمير قصير. بداية بدي أرحب بالمشاركين بهذه الندوة. آية مهنا، مديرة برنامج سلامة الصحفيين بمنظمة آيركس لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، وايضا انت عم تشتغلي على مشروع سيف مينا بايركس، وحضرتك ايضا اخصائيه نفسيه عياديه ومعالجه نفسيه. رح نتطرق اكثر لتفاصيل السلامة النفسية للصحفيين واللي بيتعرضوا له نفسيا خلال التغطيات وخلال عملهم الميداني. أيضا بدي رحب بشربل نمور، مسؤول أمن الصحفيين بمجموعة فايس الإعلامية. شربل، رح نحكي معك أكثر عن موضوع السلامة الجسدية للصحفيين وأيضا الخطورة اللي بيتعرضوا لها، وقد لازم يكونوا عارفين كيف يتصرفوا على الأرض، وقد لازم يكونوا مدربين لحتى يحموا حالهم أثناء التغطيات. وأيضا بدي رحب بعلي سباعي، مستشار بمجال السلامة الرقمية. علي، رح نحكي معك أكثر عن موضوع السلامة الرقمية للصحافي، قد لازم يكون على اطلاع كيف يقدر
يدافع عن حاله بحال تعرض لأي ابتزاز، لأي خرق، لأي من أجهزته، إن كان جهاز الهاتف أو حتى الكمبيوتر أو حتى أي مضايقات إلكترونية وغيرها خلال هيدي الندوة الإلكترونية. بداية بدي أقول إنه نحن بمنطقة الشرق الأوسط في كتير من يعني الصحفيين هن الأكثر عرضة للخطر، لأنه بنعرف أنه بمنطقة الشرق الأوسط البلاد عم في حروب، الصحفيين أحيانا بيكونوا مضطرين يكونوا عم بيغطوا حروب. أيضا هناك موضوع الثورات اللي بتعرض حياة الصحفيين للخطر، خصوصا إذا كانت حرية الرأي غير مصانة وكان في حدود وفي سقف للرأي ببعض البلدان العربية تحديداً. قد ايه ضروري اليوم إنه يكون الصحافي أولاً مدعوم نفسياً، يعني على الصعيد النفسي ليقدر يواجه أي خطر. يعني بنعرف الخطر ممكن نقسمه، ولكن نفسيته كيف يقدر يحميها لما بيكون على الأرض، كيف يقدر يواجه نفسياً أي خطر بيتعرض. سألتي سؤال كتير حابة بلش فيه، اللي هو قد ايه لازم الصحافي أو الصحفية تكون مدعومة نفسيا. قبل ما أنا أقول إنه ضروري يكون في دعم نفسي للصحافي أو الصحفية، كتير مهم هن يكون عندهم وعي ذاتي قبل على شو عم بيعملوا، على شو المخاطر اللي رح يقدروا يواجهوها أو لا. وهيدا الشيء هو يلي شوي شوي بيحسنهم نفسيا، لأنه بيقدروا على القليلة يجاوبوا حالهم هن ليه عم بيعملوا اللي عم بيعملوه، وشو ممكن يتقبلوا أو لا بالعمل الصحافي يلي رح يحطهم بخطر أو لا. مجرد نحكي أول شيء عن الصحة أو السلامة النفسية للصحفيين أو الصحفيات، كتير مهم هون نرجع أهم شيء بأمن والسلامة الشاملة لوعيهم بذاتهم، لمعرفتهم لنقاط قوتهم ونقاط ضعفهم، لشو المواضيع أو الإشكاليات يلي هن أصلاً بيحسوا إنه لو عم تشتغلوا عليها لسبب مادي أو لسبب قضية إنسانية أو لسبب إنه بدهم يمكن يربحوا جايزة أو لأنه بدهم يكونوا معروفين أكتر، ما في أي سبب. وهون نحن ما عم نعمل أي حكم على السبب اللي بيخلي الصحفية أو الصحافة يشتغلوا بالأخص بمناطق نزاع أو مناطق ساخنة. هو يسألوا حالهم أنا شو اللي بحبه شو اللي ما بحبه، أنا شو اللي بتحمله أو ما بتحمله، أنا شو اللي بيوعي عندي أوقات أفكار بشعة، أفكار بالعكس حلوة، وأنا قديه إذا كان عندي أمر ممكن يعرضني لخطر أو لمساءلة أمنية أو لتهديدات إن كان أونلاين أو أوفلاين أو بالحياة اليومية أو على الحواجز أو أنا عم بسافر إلى أي مكان، أنا مين ممكن يعطيني دعم؟ هل أنا بكفي لحالي أو أنا بحاجة يكون عندي شبكة دعم تقدر تعطيني دعم نفسي بهالحالة إذا صار معي مشكلة؟ فهون كتير بحب شدد إنه الدعم النفسي للصحافة والصحفيين ببلش بالوعي الذاتي، بيؤدي لدعم نفسي من خلال قوتي أو ضعفي، بس وجود كمان شبكة دعم عندها مسؤولية تقدر تدعمني. قبل ما نفوت بتفاصيل كيف بيقدر يلاقي هذا الدعم النفسي ومن وين بيجيبه، قلت شيء انه لازم الصحافي لما بده ينزل على الارض او لما بده يغطي اي قصه ويحكي عنها، بده يشوف شو اللي بيقدر شو اللي بيحبه شو اللي ما بيحبه، شو اللي بيقدر شو اللي بيناسبه. يمكن تكون نفسيته ما بيقدر يتحمل يغطي شيء، بس ايام الصحفيين وخصوصا ببلاد الشرق الاوسط بيكونوا مجبرين على تغطية بعض القصص وبعض الأحداث، وما بيكون يعني يمكن موضوع نفسيتهم يأتي ثانويا قدام الخبر أو الحدث. فاليوم شو لازم يعمل الصحفي لحتى يقدر يراعي نفسيته هو كشخص إذا كان مجبر إنه ينزل على الأرض؟ من هيك كتير مهم استباقية الأمور بالأمن والسلامة، to be proactive حتى psychologically. طالما أنا عارفة إنه ممكن أتعرض لأمور مش دايما حلوة لأنه مجبر مثل ما قلتي، أوقات ما عندي رفاهية القرار إنه أنا بغطي موضوع اللاجئين بس أنا ما بحب غطي موضوع المختفيين أو المعتقلين،
مثلا وقت ما يكون عندي رفاهية القرار لازم من الأول كمان أرجع استباقيا يعني يكون واعية على أنه أنا في مواضيع بتغرز عندي حساسية أكتر، بتخلي عندي نوع من anxiety أو توتر أو تشنج نفسي أكبر من غيره، ولكن رح انجبر اعمل هالشيء اللي بدي اعمله. بس نرجع على البرو اكتيف بارت يلي انا اذا استباقيا عامله خطه وعارفه انه ممكن اتعرض لامور كتير بشعه، بعرف انه كتير عم بقول شيء بطريقه مبسط بس مدى الصدمه ومدى الخطر على نفسيتي رح يكون اخف او مقلص اذا كنت اصلا سائله حالي السؤال قد ايه انا ممكن ما احب اللي رح شوفه او رح اتاثر باللي رح شوفه. وهي هي اصلا فكره الصدمه النفسيه. الصدمه النفسيه بتجي وقت انا ماشيه بحياتي لو صعبه واذ بيجي شيء بيكسر هالايقاع او الاطار اللي انا فيه. اما وقت انا اكون متوقعه ولو بطريقه بشعه متوقعه الاسوأ، الأسوأ ما رح يعمل نفس النتيجة عندي النفسية إذا كنت محضرت لها مسبقا. من هيك كتير نحن بنشتغل مع الصحفيين وقت نشتغل على موضوع السلامة الرقمية النفسية والجسدية حتى قبل بوقت، بلشوا حضروا قبل بوقت وتوقعوا، اسألوا حالكم الأسئلة البشعة الوات إف، شو في يصير إذا، وهي أكتر شيء الوات إف النفسية، لأنه ما فينا نقول انه ما راح يصير في مخاطر، ما فينا نقول انه نحن بالبلدان العربيه في عنا حريه نعمل اللي بدنا، وكمان ماديا مش دائما قادرين مثل ما قلنا يكون عنا رفاهيه قرار شو نغطي شو ما نغطي. صحيح. راح روح لعندك شربل انا راح اسالك بالعربي وانت راح تجاوبنا بالانجليش بس كلنا حنفهم مع بعض. بكل الاحوال بنعرف كثير منيح انه بالشرق الاوسط يمكن مش كل الصحفيين مدربين انه يقدروا ينزلوا على الارض ويحافظوا على سلامتهم الجسديه. اليوم قد يكون هناك تقصير من كذا جهه بهذا الموضوع، ولكن اليوم شو مسؤولية الصحافي كصحافي ليحمي نفسه جسديا على الأرض؟ شو لازم يكون بيعرف؟ First off, we have an opening on our team if you ever want to come work for us, because what I heard you say is just so important to this question, right? Like the proactive aspect of what journalists are on an unending quest for truth, right? But the hardest truth they find is being truthful with themselves and on their mental preparation and what they're feeling. So they'll contact me and ask, what kit should I bring? What sort of bulletproof vest? What sort of gas masks and first aid kits? But they haven't done the preliminary steps of what you were just going over. They haven't actually analyzed what they're bringing themselves, as in the interior thought process that gets them to a safety zone, right? So, but by the time they reach me, which is often where they start, they've missed the most important part of the proactive aspect of getting ready for hitting the ground and doing so in a safe manner, right? So we always basically revert them to exactly what you were saying, the proactive self-assessment of what they're bringing to the shoot in the first place. And then you add on the different layers of risk assessments, safety kit, emergency procedures and things like that. So I think the most important thing that they need to know is you can only control what you bring to a situation. You're not going to be able to control the situation. So with that in mind, you have to proactive. I'll probably say it 15 times more. And I've said it 100 times to our journalists. Like the proactive aspects are the only thing within our power, within the individual's ability to change or prepare for, right? And the most important foundation is the mental and emotional well-being aspect of it. Because I can layer on all the fancy kit that you want, but if that foundation isn't there, we're going into a situation that you might be jeopardizing yourself, you might be jeopardizing your team. So I just want to double down on the emphasis on that emotional well-being and that mental truthfulness of what where am I in this journey to doing my job and to doing it safely, right? That once that's in place, I think then you can move on to the next preparation phase, which is the actual risk assessment. And this is one where, particularly to the Middle East, I think because so many of us are from there or have lived in these places, there's a certain laissez-faire attitude that we
we live in some of the news areas, right? And that brings with it a certain nonchalance of, yeah, I know that place. And so there isn't the same preparedness that you would see if you were going to somewhere new, right? If you were deploying across the world, you would probably take a lot more time to see, to assess the risks, to build out an assessment, to build out an action plan. And lots of times what we see with teams deploying locally is they skip over that. They skip over it because it's second nature. They go to the grocery store and pass where they're reporting on their way to the market, whatever. You need to rewind and kind of approach it from the safety perspective of what are the risks? Even if I think I know them, what are they? What can I analyze? What can I do? What can I bring? And that's a step that we see skipped a lot of times. Maybe you have a deadline, maybe you have a limited budget, maybe you have, there's so many things. And I always challenge our journalists, I'm asking for maybe 30 minutes sometimes. If it's not a long deployment, I'm asking you to be proactive for 30 minutes and build out a safety plan that highlights some of the risks, that gives you an action plan that you've played out in your mind, the what ifs of the situation. And those what ifs are what allow you to build out your gear, build out the medical equipment, build out your action plan if something actually happens, build out where the nearest hospital is. But if you don't play that what if, you don't take the time and you react post incident, it's already too late. You're already out of control and you're already kind of losing it. So I don't think I'm answering exactly the question, but the proactive aspect of it is I think what's the most important thing for anyone to know, regardless of location, but especially when resources are limited or incident response is limited, like in lots of places in the Middle East. I think it becomes even more important because it's I've said it again, I'll say it, the only thing you can control is what you bring to that situation. So if you hit the ground, I'm self-reliant. I have to be my own toolkit, right? And I think that's what the journalists need to start building out is what's in their toolkit that they can do, what's in their mental toolkit, what's in their physical first aid toolkit, what's in their PPE toolkit, what style of response are you going for it? And that's based on the risk that you've done the assessment on. شربل رح نرجع نفوت بتفاصيل موضوع التدريب على السلامة لكل صحافي، ولكن مثل ما قلت أنت أنه ضروري ناخد نحن الاحتياطات ونفكر، يعني نفكر بشو ممكن يصير معنا، نفتش على مطرح أمان نروح عليه بحال صار معنا شيء، يكون معنا العدة الطبية اللي على الأقل نعمل الإسعافات الأولية لحالنا، يكون معنا مثلا الماسك، يكون معنا ضمادات للجرح، أي شيء نقدر يسعفنا بالمكان اللي ممكن نكون معرضين فيه للخطر. ورح أحكي أنا وياك وأكيد بوجود آية وعلي عن موضوع قد ايه ضروري المؤسسات الإعلامية تكون عم بتدرب المراسلين والصحفيين قبل ما ينزلوا على الأرض. ولكن خليني أروح عند علي. علي كمان الصحافي مش بس بيتعرض لخطر معنوي أو لخطر جسدي، هناك خطر إلكتروني قد يتعرض له الصحافي، خصوصا إذا يعني حنعطي نموذج أنه لبنان على سبيل المثال اليوم الصحافي بلبنان قد يحارب على حرية رأيه، يستدعى إلى مكتب جرائم المعلوماتية، قد يتم خرق وقرصنة حساباته على مواقع التواصل الاجتماعي مجرد أنه رأيه، يعني قد يكون ما عمل شيء، فقط تعبير عن الرأي قد يعرضه لهجمة إلكترونية تهدد سلامته في مكان ما. يعني مش بس، يعني قد يكون الأذى الجسدي يأتي بداية إلكترونيا. اليوم أنا كصحافي شو أنواع الخطر اللي ممكن أتعرض له، كيف بقدر واجهه؟ تماما، شكرا حليمة. هلا أول شيء يمكن لازم نحكي عن شو المخاطر اللي حاليا الصحفيين بالشرق الأوسط أو شمال أفريقيا بتعرضوا. يعني إحنا عم نحكي من بيجاسوس، يعني اللي هو يعتبر أكثر نوع اختراق خطر على الصحفيين، هو يعني بيخترق البرامج أو بيخترق الهواتف الصحفيين بشكل تام، ويعتبر أكثر نوع متطور وسوفيستيكيتد أو معقد من أنواع الاختراق، لحد أرخص وأقل أنواع المخاطر، هي أرخصها ولكن كمان تعتبر كثير خطيرة، هي فيشنج لينك أو روابط تصيد. فنحكي ممكن عم نحكي عن بيجاسوس يمكن يكلف اختراق صحافي $1 مليون،
والفيشنج لينك ليخترق صحافي واحد $10. عم نحكي من ناحية التقنيات والسوفيستيكيشن والتكاليف على المخترق أو جهة الاختراق. طب لما نقول بيجاسوس، خلينا بس كرمال ما نشتت كثير عن الموضوع، شو بيعمل هذا البروجرام؟ كيف بيتم خرق الصحافي عبره؟ كيف أنا بعرف إنه أنا هيدا البرنامج خرق هاتفي يمكن أو الكمبيوتر تبعي؟ شو بيصير؟ أوكي، نبلش بآخر سؤال. كيف ممكن نعرف إنه بيجاسوس اخترق تليفوني أنا كإنسان عادي أو صحافي عادي بستخدم تليفون ما في أعرف؟ الطريقة الوحيدة لحتى ينعمل هذا الشيء هو أخذ هذا الجهاز وفحصه من قبل خبراء أمن رقمي أو أمن معلومات بشكل عام. وفي عدد من المؤسسات اللي بتعمل هذا الشيء، منها بلبنان على سبيل المثال في سماكس، في اكسس ناو بالمنطقة العربية، وحتى في فرونت لاين ديفندرز أو حتى سيتيزن لاب بشكل عام بيعملوا هذا النوع من الخدمات لفحص الهواتف كرمال تأكد الصحفيين بلبنان أو بالمنطقة لحتى يشوفوا إذا الهاتف تبعهم مخترق أو لا. أما من ناحية شو بيخترق هذا الجهاز، بيخترق كل الجهاز. معظم الحالات اللي تم توثيقها، معظم هو الأشخاص أو الصحفيين اللي تم اختراقهم عم نحكي كان عندهم تليفونات آيفون. يمكن أشهر أو أكبر عملية اختراق صارت، فرض مرة نقول، صارت تقريبا آخر سنة 2020 لصحفيين للجزيرة، بعتقد بحدود 34 صحافي من الجزيرة تم اختراقهم. فالجهاز نوعا ما بصير يعني أو الجهة المخترقة بصير عندنا نوعا ما نسخة عن الجهاز. كل المعلومات اللي عم توصلون، يعني نحكي إيميل، واتساب، أي نوع من المراسلات، أي نوع من الصور توصل على الجهاز، بصير هذه الجهة المخترقة عندها هيدي النسخة عن هيدي المعلومات. يعني بيكون حالة كأنه مشارك هيك التليفون بشكل عام. كيف يتم الاختراق؟ عم نحكي نحن عن عملية اختراق كتير معقدة، منا سهلة، منا يعني عم نحكي أعلى نوع من الاختراق أو أصعب نوع أو complexity in terms of complexity. عم نحكي يعني شيء نوعا ما شيء يعتبر معقد والتكلفة تاعته كتير عالية، لذلك يمكن عدد الأشخاص اللي بيتم استهدافهم هو كتير قليل. هلا يمكن من نص السنة الماضية أمنستي حكيت عن 50,000 تارجت أو 50,000 مستهدف بالعالم. هو يعتبر يعني مش كتير، بس عم نحكي نحن محاميين، عم نحكي صحفيين، عم نحكي رجال أمن، رجال دولة بعدد مختلف من العالم. هذا من ناحية بيجاسوس. أيوة، وعبر لينكات قد ممكن يوصل لي على واتساب لينك، يمكن ما بنتبه انه هو مثلا لينك ليوقعني ويخترق تليفوني، فوت عليه. فانا كصحافي شو اول شيء لازم افكر فيه لما بيوصلني لينك كون انا شاك فيه؟ شو بعمل؟ إذا بشكل عام شو اللينكات، خلينا نعمل هيك بحث سريع. شو اللينكات ممكن توصلنا؟ يا حيوصلنا لينك من فيسبوك، يا حيوصلنا لينك من تويتر، يا حيوصلنا لينك من انستغرام. إذا هول اللينكات فعلا هن، يعني لازم نتأكد فعلا إنه هول اللينكات جايين من هول المصادر السوشيال ميديا. هذا واحد. إذا كان أنا وصلني إيميل من أو لينك من سكايز أو مؤسسة سمير قصير، لازم نطلع إنه هل فعلا هذا الإيميل واصل من مؤسسة سمير قصير، هل هو واصل من أيمن أو واصل من حدا من الأفراد الآخرين من الفريق سكايز. فكتير مهم على الصحفيين دائما تأكد. هلا بعرف يمكن العبء لحتى الأشخاص يفوتوا يتأكدوا كل مرة هو الرابط، ولكن هذا الكوست أو الزمن اللي لازم نحن ندفعه لحتى، أو الجهد لازم نحطه لحتى نتأكد نحن نوعا ما لحد كتير كبير محميين. هلا في نقطة كتير مهمة لازم ندور عليها. كتير من المطارح وهيدي برجع فيها لعند آية بعتقد، كتير من المطارح إنه هدف الاختراق هو مش فقط للاختراق أو لسلب المعلومات، لكن لحد كتير كبير هدف الاختراق هو للضغط النفسي على الصحفيين. يمكن حكيت يمكن بلبنان بيتم استجرار الصحفيين على مكتب مكافحة الجرائم المعلوماتية. الهدف يمكن مش لحتى يسحبوا منه معلومات، ولكن حتى بس يعملوا ضغط نفسي، يمكن لحتى يعملوا سيلف سنسورشيب، بطل يحكي عن مواضيع معينة. وبذات الوقت فوق بيكون يعني هيدا عم نحكي عن يمكن خطر جسدي اللي هو يمكن جرى على التحقيق. بذات الوقت وقت يتم استهداف حدا على الواتساب او يجربوا يخترقوا ايميل تبع حدا، او يجربوا يخترقوا او محاولة اختراق الفيسبوك تبع حدا، يمكن ما ينجحوا بالعملية، ولكن يمكن فيسبوك تبعت لك ايميل انه هي انتبه
حاليا ما حدا عم يجرب يخترق ده لحاله الخطر بيعمل ضغط نفسي وبيوتر تماما الصحافي وبيخليه تماما. يتشتت وببطل يقدر عم يفكر ويكونوا اذيوه. صح آية؟ صح 100%. ومش بس بيكونوا ازيو، بيكونوا عم بيأثروا عليه وعلى كل العالم يلي ممكن يفكر بيعرفوا شيء عنه أو موجودين أرقامهم على تليفونه. يعني بيصير هون بقى في إحساس بالذنب، في إحساس إنه أنا شو عملت غلط، بس كمان في إحساس بمسؤولية عليه كصحافي أو مسؤولية عليها كصحفية، إنه أنا شو معقول يعرفوا عني هلأ، وشو ممكن يعرفوا عن الناس اللي بحكي معهم، إن كان مصادري، إن كان الأشخاص يلي يمكن عاطيني معلومات بس ما بدهم أبدا حدا يعرف عنهم، أو حتى محادثات بيني وبين رفقاتي، بيني وبين حبيبي، بين حبيبتي، بين أهلي. يعني هون بيصير الضغط بيخلي الشخص يسأل حاله مليون سؤال. نرجع على فكرة هون كمان أهمية سؤال نفسي. أول شيء إنه بعرف إنه كتير صعب، مثل ما كان عم بيقول علي، إنه كل مرة دقق من هيدول الأمور، بس هون بنرجع على الوعي الذاتي، واللي دايما أنا بقول هاي قبل كل شيء بالسلامة والأمن. أنا مين؟ من أنا؟ يعني أنا إذا ما بعرف حالي أنا مين من ناحية شخصية بس كمان مهنية، في مشكلة. يعني نحن هيدا الشيء كمان مسؤولية المناهج الدراسية بالصحافة، إنه بينسوا شوي موضوع السلامة والأمن وأهمية الجزء النفسي اللي فيها. أو كمان في مسؤولية للمؤسسات الإعلامية اللي ما بيضغطوا على الصحفيات والصحفيين تبعهم إنه يسألوا حالهم هالسؤال، ولا بيعطوهم مجال، لأنه بيصير في كتير مساءلات مساءلات على responsibility أو المسؤولية تبع المؤسسة. بس كمان في مسؤولية الدونرز أو الداعمين، بالأخص بمناطق الحرب، بمناطق الساخنة، يلي بيكون في كب مصاري على إنشاء وسائل إعلام حرة بديلة إلى آخره، ولكن ما بيعطوهم الكفاءة الكافية ليعرفوا يسألوا حالهم هيدول الأسئلة يلي بيصير في لا ولا ونقد للشيء يلي يلا روحوا اعملوه بسرعة. فهون بنرجع على فكرة إنه أنا إذا حدا اخترقني رقميا، شو رح يخترق؟ رح يخترق بس المعلومات؟ هل أنا أصلا بعرف شو المعلومات اللي عندي؟ بعرف قد ايه خطرة؟ بعرف قد ايه خطرة؟ فهي ايه قد ايه ضروري اليوم انا كصحافي او مراسل عم بنزل على الارض او عم غطي حدث معين قد يؤدي الى اذيتي جسديا او نفسيا، كون عارفه او شو اللي لازم حطه على تليفوني وشو اللي ما لازم حطه على تليفوني، وكيف بحمي هيدي البيانات مثلا اللي عندي. بعرف في كتير ستابس لازم نتبعهم ان كان على مواقع التواصل الاجتماعي لنحمي ال ال شو بيقولوا يعني لما يتم اختراق هيدي المنصات تبعيتنا. ولكن كمان عم بتقول آية انه لازم اعرف انا وشو عندي وشو قد ايه حيأثر هيدا الشيء علي. فانا هالقد لازم اكون حريص شو عندي على التليفون لما بروح على مطرح غطي، او يمكن لازم بدل تليفوني ما اخذ تليفوني معي، او لازم يكون عندي اكثر من جهاز اتواصل عليه. شو لازم نعمل عليه؟ بعتقد هون يعني نقول إذا نزل صحافي رايح يغطي على الأرض أو بشكل يومي، يعني بعتقد هلا بنسميه يمكن نفس اسسمنت، يمكن شرب اللي حكي عنها باستفاضه اكثر بعدين. بس في كثير 3 اسئله كثير مهم نحن نسال عنهم. ويمكن اول واحد حكيت عنه انا مين؟ انا شو بشكل، انا شو عم بعمل؟ هذا اول سؤال واحد كثير مهم يعرف يعمله. ذات الشيء بياثر وقت عم نحكي الموضوع رقمي. انا صحافي معروف، انا صحافي ناشئ، انا صحافي شو عم بغطي، انا عم بغطي من بعيد، انا صحافي تصويري، انا عم بنزل اخذ اراء الاشخاص. كل هذا بأثر، ومعناتها قديش انا بحتاج. لنقول نحن عم نحكي حدا عم بغطي مظاهره، فنحن اول شيء شو بدنا نحمي؟ اذا انا عم بغطي مظاهره شو بدي احمي؟ نحن يمكن المعلومات انا حكي قبل، يمكن مصادر اشخاص انا حكي معهم قبل، يمكن صور، توثيقات، انتهاكات حقوق الإنسان عم بتصير يمكن من قوى أمنية أو من جهات خارجة عن القانون. كل هول توثيقات يمكن أنا لازم أحميها. هل إذا أنا تركت هول المعلومات دغري على التليفون، هل أنا بقدر أحميه أو لا؟ هل أنا لازم أعملهم هول مباشرة باك أب أو حملهم على الإنترنت، على الكلاود، يمكن على الآي كلاود أو على الجي درايف؟ هل أنا لازم أعمل هذا الشيء بشكل تلقائي؟ هل مثلا يمكن كنا يمكن شفنا الحادث صار يمكن مع صحفية ديما صادق وقت انسرق التليفون من إيدها؟ هل هو كان التليفون مفتوح، مكان مفتوح؟ هل إذا لازم دايما نحط باسورد
لازم دايما نحط باسورد ولا لانه باسورد ممكن يكون مكان خطر اسهل لي ما لحق احط الباسورد مثلا او ما بعرف اضطر افتح دغري التليفون يعني شو الصح؟ اكيد دائما يكون باسورد. يعني يمكن الكيس اللي صارت يمكن دائما كنا نحكي انه ممكن الصحافي انسرق التليفون من ايده، صارت انه مش لا بتصير وصارت على الكاميرات، يعني مش انه صارت بعيده عن لا انه على الكاميرا قدام العالم وكان في 2000 حدا موجود وانسرق التليفون. باسورد اكيد كثير مهم. اذا نحن كنا بمكان كثير خطر او نقول مش خطر، كلمه خطر يمكن هيك عدت معانا، يمكن عم نحكي من نزاع حرب لشيء ثاني، في احتمال انه نحن نتعرض لمخاطر. افضل كثير نحن مثلا اذا عندنا فيس اي دي نشيل فيس اي دي، لانه كمان اذا حدا سرق التليفون من ايدنا يمكن يحط التليفون بوجهنا وياخذه معه، او حتى فينجر برنت، اذا يمكن تم اعتقال هذا الصحافي يحط اصبعه على الفينجر برنت ويتاخذ منه الجهاز. فاكيد دائما حمايه التليفونات بباسورد اكيد شيء كثير مهم. نقطة يمكن نحن قليل نحكي عنها، وهلا يمكن بلبنان بعد أصعب. نحن دائما نجرب نخلي الأجهزة تاعتنا أب تو ديت أو نعمل لها تحديث. هلا يمكن مع وضع الإنترنت وضع الكهرباء بلبنان نوعا ما شوي صعب، حتى كمان اقتصاديا إنه تكلفة الإنترنت نحن دائما نعمل تحديث للتطبيقات وللأجهزة التليفونات يعتبر اقتصاديا صعب، ولكن كمان هذا ثمن لازم ندفعه لحتى نجرب قد ما بنقدر نكون آمنين خلال تصفحنا عبر الإنترنت. Ali, can I throw a question back at you a little bit, or just explore something on the password specific? I mean, you know, so this is great, right? This is entertainment. This is communication device. We also view it as a point of escalation, right? Of any situation, and so I agree 100% with everything you said on, you know, the protocols. What we found sometimes in the extreme cases, and depending on the risk assessment, things like that, is I know a brute hack means something specific in the InfoSec world, but a brute hack in the physical reality world is a guy with a gun telling you to do whatever that says, right? So, you know, in a very real sense, you can encrypt it, you can have all the updated everything, but treating this as a point of escalation that you can control is sometimes what we, again, for the extreme situations, always put a password, but I think we get so stuck on protecting our hard drive that's encrypted, or on protecting our phone, that we don't realize that it's a bargaining tool. It's something we can negotiate with, and de-escalating and walking away from a potential detention could be as easy as, you want my password? 1, 2, 3, 4, 5. Here, have it. You know, it's all yours. But knowing that we've taken the step back, you know, a week ago back at our house to clear anything sensitive, to clear our contacts, to make sure there weren't any sources on there, but treating it, we become so attached to it personally that it becomes, we fight for this silly little piece of plastic and metal, right? That we sometimes miss the fact that it's actually our ticket out of a potential detention or more serious escalation of a situation. So I think they just always need to have that in mind. So absolutely take passwords and stuff like that, but be so prepared, so willing, you know, to move on to the next step, to get out of, you know, we always say beg, borrow, cheat, and steal to get to the other side of a detention or a potential, you know, disappearing situation or something like that, right? So if it takes handing over your phone, I think they should be prepared and psychologically, like, get their mind space around the fact that that's not mine. That's a piece of plastic that I get to replace once I get back to my apartment. 100% شربل. هلا انا عاده ما بحب اعطي سكيورتي ادفايس بس لحتى اعطي سكيورتي ادفايس، لانه مثل ما بتقول 100% انه كل سيتويشن لها وقت، لها مكانها، لها سيتويشن تبعها كيف ممكن تنعطى. مثل ما بتقول يمكن اذا حدا بسوريا، بالعراق، بليبيا، باليمن قطع من حاجز، خد التليفون بليز، انه شو اللي بدك اياه بس قطعني عن حاجز، لانه يمكن عندي شيء اهم اعمله، بدي اعيش، بدي اكمل حياتي، مش بس انا غطي اللي لازم اغطيه. اكيد security advice in general بجرب قد ما في ما اعطيها، ولكن بشكل عام بتنعطى. هلا general advice it's better to do this، بس انه اكيد كل situation لها المخاطر تاعها. I mean, I'm agreeing with you though. I think like the you can only do that if you're proactive in the sense that you're talking about, right? If you're actually thinking about it before you deploy, if you're actually, you know, like I said, I'm a big fan of proactivity because it's the one thing you can control. I can control what I do on the phone when it's in my possession. I can't control it once I hand it over.
So I'm agreeing with you. I'm not disagreeing. I think you always should take steps and I just totally agree. aware- That's maybe that's why we need to train journalists on all possible scenarios, and that's where like the risk assessment should come in place. Like not just prepare them for one scenario, but prepare them for every single scenario that might actually occur, and they need to, as you said, proactively act upon the threats that they're facing. يمكن بلقاء آخر يمكن نحكي عن التأثير النفسي لانقطاع الكهرباء بلبنان. مشان هيك هلا أنا حاضرة. حل مكان حليمة. ارجع اطرح هلا السؤال على شربل يلي بدأت في حليمة. اكيد حكينا كثير لحد هلا عن الاستباقيه وقديش مهم انه الصحافه ياخذ احتياطاته، بس مش عم تشعروا انه بكلامكم عم بتحطوا كثير ثقل مسؤوليه على الصحافه، بينما في مؤسسات اكبر، مؤسسات لها هي مسؤوليه قانونيه، مسؤوليه تعاقديه. يعني عم نحكي هون عن مشغلي الصحفيين، شو هي مسؤوليتهم بتدريب الصحفيين على المواضيع اللي ذكرتوها؟ بحب بلش معك شربل، كيف لازم نقنع قنوات التلفزيونية، الصحف، إذاعات الراديو أو حتى وسائل الإعلام الجديدة البديلة الأونلاين إن تدمج بعملها مع الصحفيين اللي بيشتغلوا عندها فكرة التدريب على السلامة؟ Can you just rephrase it again? Yes, I mean, I thought that you put, all of you, so much pressure on individual journalists to be aware and to be proactive, etc. Can we look now at the other side of the equation? What is the responsibility of the institution that is employing journalists? So how should TV stations, newspapers, you name it, radio stations in the MENA region in particular, integrate these ideas in their contractual relationship with journalists? I mean, so before a small caveat before I start, and you know me, so you know where it's actually going. But I think it's so important to actually put that emphasis on the individual, because from what I've seen in real life experience, that's the part that gets missed, right? And I'm not excusing the actual institutions, but again, like that's the part that gets missed. That's the part that we as human beings, it's in human nature, not to I'll do my phone security update tomorrow. I'll take a mental health break, you know, next week when I get back. Like I do think there should be the emphasis on the individual, and that sense of ownership should be on the individuals, that you own your own safety, and by owning your own safety you can push against your institution, your corporation, right? Like but I think it's so important to start with that ownership aspect, that I own my safety, I own my precautions, my proactivity. And now in that sense of ownership, I can go back to my institution and push and say, these are actually my rights. You, the institution hiring me, need to provide me with this, and this. And so that's what I was getting at. I obviously am on the side of the institution providing all these things, but I do want to emphasize that ownership aspect and that emphasis on the individual, because it ties in with being able to go back to the corporation that you're working for and demand. I mean, and it is a demand in any other institution. If you had oil and gas workers in the region that had the same safety standard or lack of safety standards as journalists did, there'd be massive lawsuits, right? Any other industry that would send their workers out to the field underprepared, deployed as far as equipment, it would be shut down. There wouldn't be that industry the next day. The lawsuits would just be massive. So I think there's obviously a change, that there has been a change. The fact that we're having this discussion shows that there is changing, but the institutions are still, they're still stuck, not even in the 1990s, they're still stuck in Ernest Hemingway and the Spanish Civil War, sitting back dispatches and doing a shot of whiskey at night. Like that's all that's needed, right? Like I'm exaggerating, but the emphasis should be a culture of safety alliance, ACOS, ACOS.org. I think we can put it in the links later. That's the fundamental principles where there's a ownership on the individual, and then a corollary ownership on the institution to protect and strive for that culture of safety, right? I'm going off your question, but I'm putting out the point that it's a right. It's not a decision or a budget consideration or kaza. It's
You're right as a journalist, if you're being employed by an institution, to make that demand. I know it won't always work. I know the budget's not always there. I know there's a million and one things, but we have to start those dialogues, and they're uncomfortable. They're not easy with the people that are hiring us, right? Like that's the hard part is you have to make that uncomfortable decision. I don't know if I can just intervene وأقول بس شغلة صغيرة تعقيبا على اللي عم بيقوله شربل، وبيجد يمكن بيرد على سؤال الأمن النفسي. يمكن معك حق، عم نحكي كتير عن قد ايه هو الصحافي أو هي الصحفية مضطرين هن ياخذوا هالمسؤولية على حالهم، بس أنا هون بحط كمان جزء من الدعم النفسي للصحفيات والصحفيين يلي هي مسؤولية الوسائل الإعلامية إنه تطرح عليهم هالسبيس أو هالسيف سبيس أو المساحة الآمنة إنه يقولوا لهم إذا أنتم كنتوا مضغوطين كتير نحن رح نفكر عنكم ونفكر معكم كيف بدنا نحلل المخاطر، أو كيف تعالوا نعمل تقييم للمخاطر أو للتهديدات يلي ممكن أنتم تتطرقوا لها بعملكم من وراء الشيء اللي عم نطلبه منكم تعملوه. ولكن هون بيصير إنه نحن كمؤسسة إعلامية بنساعدكم تاخذوا أنتم بالآخر القرار. يعني مسؤولية الأمن مثل ما كان عم بيقولها شربي بالآخر هي أنا بدي أحمي حالي بالآخر. قد ما وسيلة الإعلامية ساعدتني وعطتني أدوات وتولز وتليفونات آمنة وشنط فيها first aid kit وبولت بروف فيست وكاس، كل هيدول بآخر المطاف أنا بدي أخذ قرار يعني ساهم أو لا بأمن الشخصي. فهون كتير مهم إنه المسؤولية على كتير من الوسائل الإعلامية يعطوني سيف سبيس، يعطوني مساحة آمنة أجي أقول لمدير التحرير تبعي إنه أنا ماني مرتاحة أعمل هيدا الشيء أو أنا مرتاحة. وهي بتفرق كتير بين مؤسسة إعلامية والتانية، وهون بنشوف قد ايه سلامة النفسية تبع الصحفيات والصحفيين بتفرق بين مؤسسة والتانية، وقت قادرين يقولوا لا أنا ما رح أعمل هيدا الشيء للمؤسسة الإعلامية، أو أنا أوكي لأنه بعرف رح خاطر، أنا سائلة حالي كل الأسئلة الاستباقية ورح خاطر، ولكن بعرف انه في سند وراء ممكن يأمن لي تغطية شو بيقولوا طبية، انشورنس، ليجل، محامي، حدا. وقتها بحس انه انا مني لحالي عم بعمل هيدا الشيء، هون الخطر كتير نفسيا. وهون انا عندي تعقيب اكثر انه الخطورة النفسية كتير على الفريلانسرز يلي حتى ما عندهم حدا يفكر معهم. وهون كتير مهم السوليداريتي يلي بتنخلق من وراء الناس اللي بيتعرفوا على بعضهم يقدروا يسألوا حالهم هالأسئلة سوا، لأنه الفريلانسر ما عنده مؤسسة إعلامية دعمته. صح. كنت شربل عم بتقول انه من واجبات المؤسسات الاعلاميه انه هي تامن هيدي السكيورتي للمراسل او للصحافي، وانه هيدي المؤسسات هي تتكفل بربما اعداد الصحافي ليكون محمي جسديا ونفسيا من كل المخاطر اللي ممكن يتعرض لها. ولكن نحن بنعرف انه ببلدان الشرق الاوسط وتحديدا بالبلدان العربيه نسبه المؤسسات الاعلاميه اللي بتعمل هذا الشيء قليله جدا، وحتى تكلفه هذه التدريبات مرتفعه جدا إذا بدنا نحكي على التكلفة المالية، ويمكن مش بمقدور المؤسسات الإعلامية تعملها، ولكن هذا يبقى واجب عليها. إذا هي منا قادرة تعمل هيدا الشيء للموظفين عندها، مثل ما قالت آية، شو نعمل بالفريلانسر اللي هن أشخاص يمكن أنت إذا وقعت كسرت إجرك، حدا ضربك وأنت بتشتغل موظف بهذه المؤسسة، على الأقل المؤسسة الإعلامية بتغطيك طبيا وبتنقلك على المستشفى. بس إذا كنت فريلانسر شو بدها تعمل لك؟ مين مسؤول عنك؟ شو لازم يصير بهيك حالة؟ هون في مسؤولية يمكن على الدولة، على النقابات، على ما بعرف المؤسسات اللي لازم تحمي الصحفيين اللي منهم مندرجين تحت إطار مؤسساتي أو مثبتين بمؤسسات إعلامية. I mean, that's, let me phrase it in two ways. One is the real world situation and one is the ideal world, right? And in the ideal world, the legal responsibility, the duty of care, it extends to the, to the lowest intern that I send out into the field. And it doesn't matter what the contract says. If I've sent that person out
on my organization's behalf, that legal duty of care should flow throughout the entire chain of custody, right? So I used to be a lawyer in a past life. That legal sense of responsibility and obligation is what's missing. And when I was comparing the journalism industry to the other industries, that's what hasn't been, that's the part that hasn't been activated yet. Every other industry, or most other industries, have that legal duty of care and that sense of responsibility around how they treat their employees. Employees mean contractors too. Contractors a freelancer. End of story in the ideal world. But the way that spec work works, that way that most freelance works, is a race to the bottom, right? Where I throw caution to the wind and I go and get the story and then I sell it post-actively, right? Meaning I haven't been able to force that duty of care onto anyone until after the fact. And that only changes, I think you were saying it only changes if there's some sort of collectivity. And if all journalists actually start, if the freelance community, and this is ideal. So I know there's money involved and there's lives and jobs and you have to put food on the table. But if the journalist community bands together and demands that duty of care from their organizations, that's the only way that we're going to activate that switch to get to that duty of care type of industry that gives us insurance, medical emergency and things like that. But it has to be a collective flip of expectations and a widening of the duty of care. Because for so long, companies have just, it's a shortcut. It's a shortcut to hire freelancers. That they've pushed off that risk, that corporate liability, that lawsuit, that potential wrongful death. They've pushed off to a contractor that they're not responsible for in their eyes. And there has to be that switch where it actually happens under your watch. If you're publishing the piece, if you're linking to the piece, if you've benefited from the piece, there needs to be a tangible connection to the responsibility of the wellness of that person. طيب آية، إذا كنت عم بتقولي إنه كمان كثير مهم الصحافي يقول لا، قد إيه في إمكانية إنه الصحافي يقول لا؟ وإمتى لازم يقول لا؟ نحن بنعرف كثير منيح إنه أيام معظم الصحفيين اليوم بالعالم العربي وبالشرق الأوسط هذه المهنة هي أساس ليعيشوا، يعني مصدر رزق لهم، مش بس هي مهنة وشغف وشيء بيحبوا يعملوه، هي كمان مصدر لرزقهم. اليوم كلمة لا يمكن تكلف كتير ولو كانت على حساب صحته النفسية والجسدية. من هيك بنشوف إنه في كتير صحفيين بيتعرضوا للخطر، ويمكن بعض المؤسسات الإعلامية ما بتكون واقفة إلى جانبهم مثل ما لازم، أو حتى ممكن ما تكون مأمنت لهم الحماية الصحية ولا حتى مدربتهم على العمل على الأرض وكيف يحموا حالهم من أي خطر ممكن يتعرضوا له. ولكن برضو ما بيقولوا لا، لأنه هن بيخافوا يخسروا مصدر رزقهم. شو لازم يعمل؟ هون كمان يمكن في تو لايرز، في العالم الواقعي وفي عالم المثالي. بالعالم المثالي الصحفية أو الصحافة فيهم يقولوا لا، أو لازم يقولوا لا وقت يحسوا إنه منهم بالآخر شافوا درسوا كل المخاطر، قيموا المخاطر وسألوا حالهم قد ايه امباكت او قد ايه تأثير هالمخاطر علي رح يكون، ان كان جسديا رقميا نفسيا، وقد ايه انا عندي استعداد اتحمل. لانه في ناس يمكن يقولوا انا قادرة اتحمل خطر كتير كبير ولو في امكانية حصول خطر كتير كبير، بس انا مستعدة اتحمله لانه بحب الموضوع اللي عم بشتغل عليه، او لانه بعرف انه اذا اشتغلت على هذا الموضوع بالرغم من كل التهديدات المخاطر اللي رح ممكن تصير رح توصلني لمحل أحسن وأحسن مع الوقت. هون فيني أقول بدي خاطر، بس أوقات بحس لا أنا ماني مستعدة لا خاطر بسلامتي ولا بسلامة المصادر تبعي ولا بسلامة الأشخاص اللي بيعنوني، فأنا رح أقول لا، ما بدي أعمل هيدا الموضوع، أو ما بدي أنزل على هاي المنطقة، أو ما بدي غطي هيدي الإشكالية يلي دايما ممكن تكون، مش بس دايما حرب، فينا نحكي أوقات يمكن عن موضوع مثلا كتير إنساني بس بعرف إنه بدق فيه كتير، مثلا ما بدي غطي موضوع خاصه
اي شيء، اقليات الاثنيكال ماينورتيز بمنطقه معينه، او الانفايرمنتالست. ما بدنا دائما ناخذ الامور انه في حرب وقصف وهيك. بس كمان بالعالم الواقع مثل ما عم بتقولي، امكانيه نقول لا وقت تكون معلقه بمعيشتي بلقمه عيشه ولقمه عيش اولادي وعائلتي، هي بتصير كثير صعبه. وهون بنرجع على فكره دور اهميه الدعم النفسي، يلي بيخلينا اوقات نحس انه نحن رح نعمل اشياء ما لنا مقتنعين فيها، رح نضطر اوقات نخاطر بحياتنا لانه لقينا يمكن او ما كان اصلا عندنا رفاهيه الوقت نسال حالنا اذا نحن عن جد بدنا نعمل هالشيء لإلنا او لا، او اذا هذا الشيء رح يعرضنا لخطر او لا. واوقات كثير بنعرف كمان المؤسسات الاعلاميه ما بتعطينا هيدا السيف سبيس لنسال حالنا هالشيء، بنروح ومنكب حالنا. وهون ما رح نحكي على كميه وعدد الصحفيين اللي تم اعتقالهم واللي لهلا ما بنعرف وينهم، والمختفيين والمهددين لهلا، ويلي ما بيقدروا يطلعوا من بيوتهم، ويلي معذبين الى اخره. فهون بنرجع على فكره انه اوقات مضطرين نقول ايه، ما بنقدر نقول لا. بس هون بنرجع على فكره قد ايه نحن حد شغلنا الخطر وحد شغلنا يلي رح اصلا يحطنا بهيدول المخاطر، قادرين نلاقي بنفسنا مساحات نحن بتخلينا نعطي لحالنا نوع من رفاهية الفكر، الوقت، الاشياء اللي بنحب نعملها. وبعرف انه اوقات كثير في ناس بيقولوا انه هلا واحد في قصف فوقه معقول يفكر شو بيعمل رياضة او شو ياكل او شو يقرا. ايه يعني هون نرجع على استباقيا، نحن وقت ندرب صحفيات وصحفيين دائما بنقول لهم اسالوا حالكم شو الامور يلي عاده بتروقكم، شو الامور اللي بتحببكم حياتكم بالرغم من كل شيء. وهون كمان بنروح كثير اوقات انه استباقيا بنفكر وقت نحكي بالامن والسلامه الورست كيس سيناريو، مثل ما كانوا كمان علي وشربل قالوا الوات اف سيناريو، ما شو بيصير اذا صار. يعني قبل بوقت بدنا نسال حالنا هدول الاسئله، حتى انه رح اقول شيء كثير بشع، حتى اذا تم اختطافنا، حتى اذا تم تعذيبنا، حتى اذا تم اغتصابنا الى اخره، شو ممكن نحن نسال حالنا هدول الاسئله، شو ممكن نحس. اكيد ما رح نقدر نلاقي جواب هين، بس نطرح لحالنا هدول الاسئله، لانه وقت نضطر نقول ايه وما نقدر نقول لا، يعني نحن اوريدي حطينا حالنا بخطر. نسال حالنا قبل بوقت نرجع. يعني بعرف كثير عدناها يمكن انا وشربل، بس لا رح بس هي يعني كثير مهمة انه لانه فعلا طبعا. يعني انا عن تجربة شخصية بعرف انه نحن بفترة من الفترات كنا نندفع وننزل ونوصل لمطرح انه ايه نحن نعرض حياتنا للخطر بلا ما نكون سائلين حالنا كل هول الاسئلة. صح ليه؟ لانه مش بس المؤسسات الاعلاميه كمان بتتحمل مسؤوليه، كمان الجامعات. يعني الجامعات طبعا ما ما بتعلم بتعلم هذا الشيء، 100%. والجامعات كلها نظري وقواعد وكتاب هلا تسمكو وبتنزلي على التطبيق بيكون عكس كليا كل شيء تعلمتيه بالجامعه. فايه نحن يمكن ايام بنقيم، حتى ايام بنقيم غلط، ما بنقدر نقيم صح. يعني هاي مع الايام بتصير لنقدر نقيم صح او غلط. طيب هلا بدي اسال السؤال اللي يمكن ما بعرف. نحن عملنا من فتره تريننج وانا شاركت فيه، وكان اونلاين للسلامه. كيف الصحافي بيقدر يحمي حاله وشو هي خطوات السلامه اللي لازم يتبعها. اليوم شو شكل التدريب على السلامه يلي بيخلي الصحافي فعلا اذا نزل على الارض او غطى قصه معينه شو ما كانت، هل كانت حرب، كان بالسلم، باي مكان، شو هو التدريب الافضل لهيدا الصحافي اليوم؟ شربل او علي، اذا فيكم كمان اثنيناتكم كمان علي على الصعيد الالكتروني. اليوم انا كيف بدي اكون مدربه؟ فما بعرف مين، بركي علي بتبلش برجع شربل. تماما. هلا بعتقد يمكن التدريبات اللي كانت تكون قبل، يمكن كنا على الاقل عم نحكي عن امن الرقمي، كنا نروح دغري نقول للصحفيين عمول 1 2 3 4، مثل كل شوي انا وشربل كنا عم نحكي انه هول من الحالات، هول بدي اعمل هذه الخطوه هالخطوه هالخطوه. ولكن على الاقل لإلي تبين انه هذا الشيء هو غير صحيح وغير دقيق وغير مجدي، لانه الحاله يمكن حط فيها الصحافه هي حاله مخالفه جدا لممكن انا شو اعطيه بالتدريب. لذلك انا حاليا او وقت اعطي اي تدريب عن امان الرقمي بجرب اكيد حسب الوقت نعمل هذا الريسك اسسمنت، يعني نجرب نعمل هذا ريفلكشن انه هذا الشخص مين هو. ارجع اقول يمكن ذات الاسئله، انا مين؟ انا شو بعمل؟ شو بدي احمي؟ مين هن الخصوم تاعولي؟ انا يعني مين هن الخصوم؟ كمان نقطه كثير مهمه نحن يمكن مش دائما بنفكر فيها.
أنا الخصم تبعي أي جهاز، أي ما بعرف، أي منيشة، أي مدري شو، الخصم تبعي شو بيعمل، شو القدرات تاعته، هل هي قدراته مادية، هل هي قدراته نفسية، هل هي قدراته ما بعرف تقنية. الخصم تبعنا كتير مهم نعرف مين هو ونحدده. يمكن دايما أنا بقولها هاي إنه الهاكر هو أداة، يعني أنا ما في حدا هاكر جاي يلحقني. الهاكر هو أداة، هو مثل ما بعرف، هو مثل الفرد، هو مثل الحاجز، هو مثل أي شيء. الهاكر هو أداة لحتى يخترقنا، ولكن هذا الهاكر له مشغل، هو فقط أداة لحتى يخترقنا فقط لا غير. فوقت أي صحافي يروح يقول إنه أنا في هاكر بده يخترقنا، لا، هو في جهة معينة بدها تخترقك لأسباب 1 2 3. كمان وقت نفهم الموتيفيشن أو شو محفز تبعه للمخترق تبعنا أو للخصم تبعنا، كمان كتير مهم نحدده. كمان كيف، ويمكن كمان نقطة كتير مهمة نحن بالتدريبات بنقولها، إنه في حال نحن فشلنا نحمي هذه المعلومات اللي لازم نحميها، شو ممكن يصير؟ فلازم نحن كمان نفكر بالكونسيكونسز أو بالمخاطر اللي ممكن تصير إذا فعلا نحن تم اختراقنا أو تم تعدي على المعلومات اللي نحن عنا إياها. فحاليا بالنسبة لي إنه أي تدريب لازم يتحضر الصحافي لهيدي الأسئلة، وبناء على هذه الأسئلة لكل شخص ممكن يكون عنده أجوبة معينة، أو لكل صحافي يمكن يطلع عنده بنسميه نحن نموذج مخاطر مختلف. بناء على هذا النموذج مخاطر المختلف في له أمور كتير بسيطة ممكن نحل فيها، أو ممكن يكون له أمور كتير معقدة كتير صعب نحلها بيوم ويومين، يكون يمكن بدها خطة عمل لحتى نحلها. فحاليا أفضل تدريب نحضر الصحافي لكل الاحتمالات الممكنة لحتى يقدر يتعامل معها بوقت المخاطر تصير معه. بيقدر الصحافي هو بنفسه يدرب حاله على هذا الصعيد، أو كمان لازم المؤسسة الإعلامية تكون عم تعمل دورات مع مؤسسات مثل المؤسسات اللي ذكرتها، تعطي الصحفيين نصايح لحتى كمان يقدروا يتدربوا على هيك قصص. بالنسبة لي في مسؤولية كتير كبيرة على المؤسسات تعمل الريسك اسسمنت هيدا على الأقل 6 أشهر. يعني عم نحكي يمكن نقول حاليا أنت بتشتغل بالجديد، الجديد كل يومين تلاقوا عندكم مخاطر جديد، يوم حدا بيهجم عليكم، يوم يهجم على الصحفيين تبعولكم، بحقوقكم بسلبوكم. كل حدث، كل انسيدنت عم بتصير معكم هيدا بيكون عمل لها تحليل تقييم مخاطر مختلف عن الثاني. وقت الحاليا تروح تحكي عن حدا تحت الجسر غير يمكن حدا يطلع يغطي معارك بعرسات. يمكن على المؤسسات دائما تعمل للمؤسسة بشكل عام هذا تقييم المخاطر، ولكل كل تغطية وكل تقرير لازم نعمل له بحد ذاته تقييم مخاطر. مين ممكن في يكون موجود. يمكن دائما نعرف انه يمكن مناطق يمكن حدا ما بيقدر يروح يغطيها، ليش ما بنقدر نغطيها؟ هل فينا نوصل للمعلومة بغير طريقة؟ فكل نقطة، كل حالة لها تقييم مخاطر مختلف. فايه مسؤولية كتير كبيرة على المؤسسات الإعلامية. على المؤسسات. بعتقد الوقت رح يدهمنا بعد معنا 3 دقائق. شربل، اليوم شو أفضل تدريب للصحافي ليقدر يكون جسديا محمي وقادر يواجه على الأرض أي خطر ممكن يتعرض له، إن كان بالحرب أو حتى أيام بيكون غير متوقع هذا الخطر؟ Just to go on to what Ali is saying, though, I think, and I don't want to get into the risk assessments. There's 1,001 examples online. I'm sure we can link a lot of good ones. The emphasis is on actually doing it, like we've said, actually doing it, and then the onus on the editor, the commissioning person, to actually check that it's being done, to assist in being done. But to go back to what Ali is saying, as part of that risk assessment, the digital infosec risk is all pervasive now. And back to the subject, we can be talking environmental piece, an actual conflict. It doesn't matter anymore. In 2022, the infosec piece is all pervasive. That risk, that what if scenario, that threat modeling that Ali you were talking about, that's on everything. We see stories on pugs are better than pit bulls, and the pug will get a death threat and the pit bull will get a death threat. On dogs, we're talking about our favorite dogs, and we'll get online death threats and doxing and online harassment, right? Equally for the sources, that online pervasiveness of the risk is
equally there for anyone that we're putting in an article. There's no more anonymity. There isn't actually such thing as anonymity in 2022, right? So I'm not exactly answering the question. I'm doubling down on Ali, what you're saying, like that aspect of the digital security and the digital risk is I think in the few minutes, seconds we have left, like if there's one point I can make, it's that emphasis on risk modeling, that aspect of it, because it's across everything. That's the one thing that journalists are seeing, no matter what they're reporting on, no matter who they are, no matter what organization is employing them. The digital risk assessment, what it means to you and what it means to your sources is all pervasive. It's just there, and there's nothing we can do. It's when, not if, you're going to get some sort of online harassment, which means at a minimum, organizations should make someone like Ali available and you available, right? Because there's the intersection, there's three intersecting circles around any sort of online harassment, right? There's the physical security threat, like if my personal information has been leaked and I now know about that, so that's a physical threat. And then so there's a Venn diagram. So there's that physical threat. There's the online threat. I might be getting doxxed. I might have a campaign against me on Twitter or something like that. So there's that online threat. And then there's the mental well-being part, right? And so organizations at a minimum should be making sure that, like, that Venn diagram of all three of those areas are being taken care of in the digital sphere of their journalist work, right? And I think so at a minimum, resources like, it's almost as if you selected the panel based on what journalists need. So at a minimum, they need those three intersecting support groups, right? And it can come from internal or it can come from outside. It can be a combination. There's no perfect answer, but as long as they're actually working towards some sort of solution that encompasses all three of our relative expertise areas, that's the most important thing to interweave into that risk assessment, right? Is that support network. بدي أقول لك شكرا كتير شربل. وطبعا بموضوع، يعني بدي أرجع موضوع التنمر، هيدا يمكن أساسي، وما بعرف قد ايه بعتقد الصحفيين يوميا عم بيعانوا من هيدا الضرر على نفسيا كمان، لانه بنعرف الجهات السياسيه لما بتخالفها الراي انت او بتعمل تقرير ما بيعجبهم، او بتكون بمكان وجودك لتغطيه حدث معين ما بيعجبهم، اول شيء بيفتشوا على الشخصي ليتنمروا عليك وليأذوك نفسيا. ف للأسف يعني ببلدان الشرق الأوسط، أكيد بكل العالم في هيك، بس عنا كتيرة، وتحديدا أنا عم بحكي كإكزامبل بلبنان دايما بيروحوا على الشخصي. أنت علي أعطيت نموذج، ديما صادق كمان مش بس أخذوا لها تليفونها، دايما بيلجأوا للأمور الشخصية ليتقصدوا يجرحوا الصحافة، ومطرح ما بينأذى يمكن أكثر شيء. وقتنا خلص، ما بعرف أيمن إذا معنا بعد وقت، بس الحديث كتير حلو وما بيخلص بهيدا الموضوع. وفعلا كتير مهم إنه الصحافة يكون مدرب جسديا وإلكترونيا، ومزبوط مثل ما قلت، ما فينا نحكي أيام سلم أو أيام حرب، نحن بال2022، ولكن نحن فجأة بيطلع لنا شيء ما بنكون حاسبين له حساب. ويمكن من هيك ضروري نحن كصحفيين دايما نسأل ونحط تكهنات عن شو ممكن يصير معنا. فبالنسبة لي هاي الندوة كانت بالنسبة لي مهمة لي على الصعيد الشخصي، كاكتسبت قصص غير إنه أنا عم بسألكم عم بحاوركم. فشكرا كتير. آية، حأرجع أذكر آية مهنا، كنت معنا مديرة برنامج سلامة الصحفيين بمنظمة آيركس لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، شربل نمور مسؤول أمن الصحفيين بمجموعة فايس الإعلامية، وعلي سباعي المستشار بمجال السلامة الرقمية، وأيضا أيمن مهنا ثانك يو. وأيضا كان معنا ممثل ممثل الاتحاد الأوروبي بلبنان رين نيلاند كمان، شكرا كتير، وكل اللي عم بيتابعونا عبر فيسبوك. إذا بدك تقول شيء أيمن. بدي أشكرك حليمة على إدارة الجلسة فعلا بطريقة شيقة جدا، ونحن مستمرين بجلسات أخرى. بعد شهر ب15 أذار هيكون في جلسة متخصصة بما سيحصل بعد وقوع المشكلة،
يلي هي متخصصة بإنهاء يعني ظاهرة الإفلات من العقاب بالجرائم ضد الصحفيين. وهي الجرائم مش بس قتل، فيها تكون الاعتداءات اللي ذكرتوها، شو بيصير من بعد ما تحصل، هل في محاسبة لما اقترف كل هذه الاعتداءات أو لا، وكيف فينا ندفع صوب هالمحاسبة. وأكيد دعوة مستمرة لكل الصحفيين يقدموا ترشيحهم لجائزة سمير قصير لعام 2022. بيقفل باب استلام الطلبات الترشيح ب1 نيسان. شكرا وإلى اللقاء بندوة مقبلة. شكرا. شكرا.